السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناتكم الجديدة، قناة اللي غتكلم إن شاء الله على العالم ديال هذا العالم الساحر ديال البيتكوين، ديال الكريبتو ماني، ديال الكريبتو. دو موراكن كريبتو شو، سميتها موراكن كريبتو شو لأن إن شاء الله غادي نهضرو بامال دائما غير على لي كريبتو موني، يعني لي موني شكون كنقولهم بالعربية، يعني اللي يعني العملات الرقمية، من البيتكوين، الالت كوين، لي ميميز، انواع كتيرة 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 اللي كاينين في المارشي. وهاد القناة علاش ان شاء الله هاد القناة، هذه قناة ان شاء الله اللي غادي تكون المكان المناسب ان شاء الله لكل شخص يبحث عن المعلومات والتحاليل الاحترافية الموضوعية بدون ضجيج، تطبيل أو كذب أو نفاق أو وعود كاذبة. إن شاء الله هذه القناة غادي تكون إن شاء الله مكان للتعلم ومشاركة ديال التجارب الشخصية الناجحة والتجارب السلبية أيضا مع المتتبعين. فرصة للتعلم وباش يستافد الشباب ديالنا من هاد التكنولوجيا الحديثة إن شاء الله اللي كاينة ديال البلوك تشين، ديال الكريبتو ماني. فهو عالم كبير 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 بزاف. اي ان شاء الله هذا العالم هذا هو عالم كيجلب اهتمام الشباب، اللي هو كيكونوا كما تيقولوا باحث عن الثروة. فيهم بعض الشباب اللي كيبحثوا عن الثروة السريعة، فيهم بعض الشباب أوسي اللي كيبحثوا عن الثروة مبنية على معلومات دقيقة، وعلى دراسات فنية تقنية. فهاد القناة غادي تكون للجميع، للاثنين، اوكي. فالشباب اللي كيقلب على لي غرو كو رابيد فاسيل بور دوفونير ريش اي مليونير اون كيلكو جور، فغيلقاو في هاد القناة هادي بعض المعلومات اللي غتحضرهم باش تخليهم انهم ميطيحوش في الفخ. فخ كتير، كاينين بزاف ديال الفخاخ، كاينين بزاف ديال لي سبام، كاينين بزاف ديال الامور اللي كتكون في الانترنت فهي ماشي صحيحه. وهاد القناه هادي غادي نتكلموا على بامال دو شوز هكا، فيهم تحذير، وارنين على هاد الشباب هادو، باش يتجنبوا كما تيقولوا يتجنبوا انهم يخسروا فلوسهم ويخسروا لي شوميز ديالهم فاسيلمون على بعض الايادي. في نفس الوقت هاد القناة اوسي غادي تكون قناة خاصة للمستثمرين المحترفين اللي كينتبهوا للكريبتو باش يستعملوها كأداة لتنويع الاستثمارات والمحافظ، يعني سين اوتي دو ديفيرسيفيكاسيون مهم. اوكي، دونك هذه قضية مهمة. تاني حاجة خصنا نهضروا عليها، هاد القناة هادي واخا في المغرب كنهضروا الكريبتو موني والعملات الرقمية كنتكلموا عليها كتير في لي سيت، في لي فيديو، في هادي. مي هو ضروري ان نعرفوا بان في المغرب فالعملات الرقمية هي بوغ لانستون غير مقننة. ما كاينش شي قانون اللي كيبروتيجي الناس اللي تيستثمروا في هذا الميدان هذا، وما كاينش شي قانون اللي يعطينا الحق باننا نبيعو ونشريو في الكريبتوموني في المغرب. والان فهو ميدان محرم غير مقنن في المغرب، وان الى الان ممنوع استعمال شراء او بيع هذه العملات. ورغم ذلك فان الشباب المغربي الاقبال ديالو كتير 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 على هادشي ديال العملات الرقميه. لهذا جات فكره ديال هذه القناه هذه، اللي هي قناه سور ديال قناه لا بورس ماروكان. اننا غادي نعملوا هذه القناه هذه لان كاين خاص اهتمام خاص بهذا الموضوع هذا، و بارطاجي با مال دو كونيسونس اللي كاين في هذا المجال هذا. الكيستيون الكبيره اللي كثيره اللي كيبوزيو الاخوان كتار هو كيفاش ندخلوا لهذا لو دومين هذا. واش غير نجيو نحلوا ان كونط ونبداو نبيعو ونشريو، ولا كاينين امور اللي هي كثيره خصنا نعرفوها قبل ما ندخلوا لهذا لو دومين. سي ان دومين تري سامبل. المهم هو الانسان يعرف يفهم شويه التكنولوجيا ديال البلوك تشين، يفهم شويه هادشي ديال الكريبتو موني، لي توكنز.
coins tokens différence بيناتهم الفارمين دي زافير كوم سا. هادو كلمات غادي نعرفهم كتير، يمكن شفتهم في الانترنت، يمكن شفتهم في لي فيديو. اولا وكل شيء ما نهضروش على التيوري شنو هو البيتكوين، شنو هو الكريبتو موني، هادشي تيوري متجاوز. نظن انه كاينين بامال دو ريفيرونس سور انترنت، الانسان اللي بغى يفهم شنو هي الكريبتو موني، شنو هي البلوك تشين، شنو هي. مي خصنا نفهموا اشنا هي الطريقه اللي يمكن لنا حتى حنا اننا سي اون فو انفستير دون ان مارشي كوم سولوي لا، اننا ندخلوا لهذا المارشي هذا. فكاينين بليزيور فاسون. اوغوزمون كاينين بليزيور فاسون. اول فاسون ولا الطريقه الاولى هي ديال التعدين، سكون ابيل لو فارمين. والطريقه ديال التعدين لو ميناج اون فرونسي طريقه معروفه، لان كاين بزاف في الاول اللي بدات كوم سا، يعني قبل ما بدا التداول ديال العملات الرقميه فكان الفارمين يعني الانسان يساهم يشارك من الاول بدايه ديال الطرح ديال هذيك سميتو العمله، انه يساهم فيها من الاول في يعني الفارمين ديالها، وانه ياخذ حقه من الاوائل المستثمرين فيها. دونك التعدين اوسي دوموند ماتنون كيكون خصك تحتاج بزاف ديال الكونيسونس انفورماتيك على الاقل، يكون عندك ايكيبمون انفورماتيك تري تري سوفيستيكي بيرفورمون، ويكون عندك اوسي ان كونت ديال الضوء. عندك خصك تخلص بامال ديال الضوء، لان سا كونسوم بوكو دينيرجي هادوك لي زيكيبمون ديال التعدين. سكي تري تري شير في المغرب باغ اكزومبل، الا ما كانتش عندنا لينيرجي سولير ديالنا بوحدنا، ف فريمون الكونتور غيدوز رابيدمون لا، ça va coûter très très cher. Donc le coût d'énergie c'est un frein pour faire ça, et aussi technologie c'est un peu un frein aussi. L'autre façon aussi c'est de louer واحد كاين الشركات اللي هما تيديروا التعدين وكيلوي وكتخلص ان لوي باش تشري التعدين. دونك هذا حتى هي فاصون اخرى الانسان يقدر يدير التعدين ديال لي كريبتو موني بلا ما يشريهم في المارشي، انه ولا يدير هو راسو ليكيبمون شي لوي، فهو غادي يلوي ان ايكيبمون شي اون كومباني، شركات ديال التعدين. الشركات كيكونوا بزاف في الشينوا في تركيا دوطخ بيي، دوك لي بارادي فيسكو يانا بلان بحال هكا. اوكي. الطريقة الأخرى، الطريقة الثالثة اللي هي سهلة ومعروفة، أن الإنسان يشري ويبيع في منصات التداول بحال بينانس، بحال جيت، بحال كوين بيز، بحال كريبتو دوت كوم. دونك هادو كلهم، ويانا دي بامال دوتر، يانا بوكو دوتر. وهادو هما يعني المنصات ديال التداول يمكن الإنسان يشري ويبيع بحال أي انسترومون فينونسي، فأنه يشري يعني العملات اللي هي القديمة اللي موجودة من الأول، كما أنه يمكن ليه يشري يعني العملات اللي هي ناشئة ولا ميلانج دي دو إبريد ولا ألتس ولا ميميز ولا يعني كاينين دابا في المارشي كاينين أكثر من 5000 ديال العملات الآن اللي كاينة، وماشي كلها يمكن لنا نشريوها، لأن فيها العملات اللي هي بيان إيطابلي، فيها العملات اللي هي فروديلوز، فيها العملات اللي هي جديدة، فيها العملات اللي عندها مستقبل، فيها العملات اللي ما عندهاش كان عندها ماضي ما عندهاش مستقبل. ماشي سهل. دونك هذه الاختيار ديال المنصة مهم جدا جدا جدا، أننا نختاروا المنصة الملائمة أشنو باغي نديرو. حتى حاجة أخرى مهمة هذه في المنصة، أنها تكون منصة ديال اكزومبل ديال بينانس سي لو بروميي فورنيسور مونديال بلاتفورم في لو موند في التداول. يعني خصنا نكون في شي دولة، شي وحده اللي تكون فلوسنا ما تضيعش لينا، ما ياكلوهاش لينا الشلابيه، فانها تكون شي منصه اللي هي موثوق بها. بينانس، كوين بيز، جيت، لي كرون هادو كلهم موجودين في الدول الاوروبيه، موجودين في يعني في امريكا بينانس، كاينه بينانس يو اس، كاينه في كندا بينانس. هادوك موثوق بهم، يمكن لنا نفتحوا فيهم كونت ونحطوا فيهم فلوسنا ونبقاو شويه ترانكيل. باغ كونت يانا بوكو كاينين هادوك دي شوب اللي هما تا هما تيديروا دي بلاتفورم، وغالبا هادوك تيكونوا سوا في لي بيي دو لاست و دي بيي اللي هما بارادي فيسكو اللي هما شويه ان بو بيزار ايترانج، هادوك ما نحطش فيهم فلوسي. دونك انا بيرسونيلمون
je vais pas pour le moment vous proposer une plateforme, mais personnellement, j'ai trois comptes. J'ai Binance, j'ai Gate, je vais vous expliquer dans le futur pourquoi, et j'ai Wealthsimple canadien, ouais, canadien à l'âge parce que c'est local, c'est garanti, j'ai mon argent, il est très très sécuritaire, malgré بأنه il y en a juste 34 ولا 32 34 يعني monnaie اللي كتباع يعني ما عندوش بزاف لو شوا مي كمان سي لوكال ودولار كنديان ما عنديش مشكل légal aussi au Canada, ok? Donc ça c'est pas très important. Donc en fait chez المنصات aussi il y a aussi ce qu'on appelle aussi كنقدروا نشريو يعني حتى ce qu'on appelle le lancement un lancement جديد ديال des coins qui ما كاينينش في المارشي ديجا مي يقدروا نشريهم aussi. Donc ça c'est important. Trader, je pense أنا نقلب على حتى أنا personnellement تندير على launchpad, ok? Ici par exemple on peut aller voir les prochains اللي هما جايين ونقدروا نستاكيو ونبداو يعني نوجدوا باش نستثمروا في هذوك الجداد اللي مازال في الفارمين, اوكي. دونك on peut participer, on a encore 14 jours ولا 15 presque 15 jours باش نبارتيسيبيو في هذه, اوكي. هذه encore 29 jours si on farming. Donc ici c'est une autre façon d'être parmi les premiers qui investissent في واحد الموني قبل ما تخرج للمارشي, اوكي. Donc ça c'est une autre façon avant d'acheter في المارشي اللي تيكون ديجا كيف كنت قبيله هنايا في اوكي. Ici on peut trader déjà des choses اللي هما كاينين ديجا في المارشي comme on peut aller acheter في اللانسمون الاول ديالهم, اوكي. Donc ça c'est deux façons qu'on peut utiliser pour aller chercher disons des investissements في هاد les crypto-monnaies ou les coins ou là, comme on peut les appeler. Donc هذه شويه لمحه قصيره un petit peu على الفاسون اشنو خصنا نعرفوا كيمون ça marche le blockchain, كيفاش نترانسفيري l'argent من الكونت ديالنا بانكير البلاتفورم, كيفاش sur la plateforme on peut acheter des crypto-monnaies, les vendre, les acheter, faire le farming, participer au début. Et aussi faire des swaps, faire des trades, pair-to-pair, d'utilisateurs. Il y a plein de choses. Je vais faire une future vidéo seulement à de la plateforme. Parce que les plateformes, ça se ressemble beaucoup. J'ai remarqué Gate et Binance, c'est presque la même chose. Les couleurs qui changent. Binance jaune et Gate c'est rouge. Donc, le reste, c'est presque la même chose partout. Il n'y a pas une grande différence. Donc, et c'est ça. Donc نتمنى ان شاء الله الفيديو تكون عطاتكم فكره شي شويه على هذا الميدان هذا, فهو ميدان comme les autres instruments. La seule chose c'est malheureusement الا كنا تنديروا نخافوا من الفوركس, mais le forex quand même il est bien régularisé, mais les crypto-monnaies c'est très très risqué, il n'y a pas de régularisation. مازال الدول بزاف الدول ما كتكونتروليش هذا le marché هذا. Plusieurs trillions maintenant de dollars américains, 2 trillions je pense par jour. Bitcoin بوحدها 900 milliards 900 milliards à peu près de capitalisation اللي كاينه فيها. Donc c'est un gros marché fascinant, beaucoup de choses à apprendre. On va le découvrir ensemble inchallah au cours des prochaines vidéos. En même temps on va partager plein d'informations sur l'analyse technique, sur les prochaines comment dirais-je, les prochains champions du marché. On va essayer de les découvrir ensemble et on va partager ça sur cette canal. Donc, the Moroccan Crypto Show welcomes you. So, welcome aboard. Inch'Allah, on va partager pas mal d'informations, on va passer de bon temps ensemble les prochains mois, les prochaines années aussi. Donc, et j'espère que cette chaîne-là sera la référence en analyse technique, la référence en analyse pour les crypto-monnaies au Maroc, dans le Maghreb et pourquoi pas mondialement. Mais Inch'Allah, on doit le Maghreb ou le, ok? Donc, déjà, le maximum qu'on peut partager, Inch'Allah, on va le faire. Ok?
Donc, prenez soin de vous. Merci beaucoup pour votre attention. Les Ikhwan, vous pouvez vous inscrire sur la chaîne. Like ديالكم aussi. Et en même temps, Inch'Allah, vous pouvez référer aussi les vidéos للشباب اللي هما intéressés dans le ميدان ديال الكريبتو-monnaie. Ok. Merci beaucoup. Bonne chance et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.